عليكم. انا دابا كنتواجد بواحد ليكسبلوطاسيون اغريكول في النواحي ديال اسفي. معكم الحياه مول الطاقه. حنا دابا غادي نخدموا على واحد بتيت ديمونستراسيون، وبغيت نديرها نسجلها فيديو كومسا باش كاع اللي انتريسي ياخذ معلومات على هذا الشيء، تيكون عنده شويه المعلومات على هذا الشيء ديال الطاقه الشمسيه. دونك هنا هاد الانستالاسيون هي ديال اون بومب ايميرجي ديال 11 كيلووات. كتخدم بشنو سميتو بالانرجي سولير و بلو ريزو الكتريك. دونك هذا هو الفوراج. بروفوندور لا شيمتي هي 85 متر. فوالا هذا هو لو كوفري الكتريك دو كوموند ديال بروتيكسيون ديال لا بومب ايميرجي. فوالا هذا هو لو فارياتور كونفرتيسور اللي كيدير لنا الفارياسيون ديال البويسونس ديال لا بومب سولون الريسورس دينيرجي اللي هو الطاقه الشمسيه. دونك وهذا هو اللي كيأسيري لنا هذيك لا كومبونساسيون بين الريزو الكتريك لا مارك فريكون. فوالا هذه هي لا بلاك سيناليتيك ديالو، ما كتبانش مزيان. دونك هذا هو ديجانكتور ديال السولير اللي جاي من لي بانو فوتوفولتايك، وهذا هو الديجانكتور اللي جاي من شنو سميتو من الريزو اوفيس ناسيونال ديليكتريسيتي اللي جاي من الكونتور الكتريك. فوالا وهذا دونك دابا حنا عندنا في الساعه دابا 5 6 قل ثلث. هانتوما كتشوفوا الجو كيفاش داير، الشمس ما بقاش ليها بزاف وتغرب. دونك غادي نطلعوا الديجانكتور ديال السولير، غادي نخدموا بالسولير هو الاول باش نشوفوا شحال وصل فريكونس بالسولير. فوالا دابا يمكن لينا نديماريو، نديرو الميزون مارش. ابخي واحد 15 سكوند ديال لاكسيليراسيون غادي تولي شنو سميتو غادي تولي. فوالا هاهي. دونك عندنا دابا السولير بوحدو. فوالا ريزو هو طايح السولير بوحدو. عندنا 38 هرتز 39 تقريبا. واحد الكورون هذا هو الكورون، واحد الكورون ديال 17.8 امبير. دونك دابا حنا لا بومب عندنا لو كورون نومينال ديالها دونك بلان بويسونس كيكون هو 25.4. دونك لومبيراج ليكيفالون ديال هاد الفريكونس هو 16.7. دابا باش غادي نتاكدوا بلي هاد الفارياتور كيدير لنا كومبونساسيون، غادي نطلعوا هاد الديجانكتور ديال الريزو الكتريك. فوالا هانتوما غادي تشوفوا واش غادي يوقع في لافيشاج ديال الفريكونس. اي فوالا ها هي طلعت لينا 45 هرتز لومبيراج 25.6 اللي هو الكورون نومينال ديال لا بومب. دونك دابا بحال الا لا بومب كتاخد 16 امبير من السولير و 9 امبير من الريزو، وهادشي مع 6 قل ثلث ديال العشيه جي ام تي بلس 1 مع 6 قل ثلث ديال العشيه. دونك لافونتاج ديال هاد الكومبونساسيون سيكون كنستافد لو ماكسيموم من الانرجي سولير من الشمس. كنستافد واخا في العشيه غير ديك 5% ولا 7% ديال العشيه ديال الشمس كنستافد منها.
وثاني حاجه الا كانت لا بومب مثلا كتدفع لينا واحد الريزون اللي كيحتاج لينا سيرتان بريسيون كي كونستون، كنديروا هاد السيستيم دو كومبونساسيون باش لا بومب كتخدم لينا ديما في لا بويسونس نومينال في 50 هرتز اللي هي لا بويسونس نومينال ديالها. دونك هذا هو الكومبونساسيون، سيستيم كومبونساسيون. دونك كلشي باين. وواحد القضيه اللي يمكن لينا نديروها في هذا السيستيم كومبونساسيون قبل ما ننسى، يمكن لينا واخا لا بومب خدامه يمكن لينا نطيحوا مثلا ديجانكتور سولير نخليوها خدامه غير بالريزو. فوالا دونك دابا غادي نديرو ناري ديسيليراسيون، يعني واحد 15 سكوند ديال ديسيليراسيون. فوالا هذا هي ستات لا بومب. فوالا هذا هو سيستيم كومبونساسيون. مهم في لا فان ديال هاد لا فيديو هادي كان جو ديدي ليكيب اللي خدام معايا في لاتولي، وعلى وديتها درت هاد الفيديو هذا باش يستافدوا حتى هما بحال راهم خرجوا معايا في هاد ديبلاسمون. دونك كنتمنى نكون وصلت لكم هاد سيستيم كومبونساسيون مزيان كوم يلفو. وحتى الا ما فهمتوا شي حاجه كنت غادي نجلسوا مازال ونهضروا في هادشي هذا. يلا الله يعاونكم اي ميرسي بيان.